ألذ وأسهل فطائر أو فطائر المخنفر أو الماوي، ساهلين بساطين بدون بيض. غنتقاسمهم معكم هاد المرة، تيجيو رائعين وغنعطيكم العبار باش يجيكم مضبوطين وناجحين 100%، وجميع التفاصيل في الطريقة ديال الطياب ديالهم باش ما يجيوكمش مخطوفين ويجيوكم طيبين على مخهم. فنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يلقاكم باحوال طيبة يا رب. دائما تنرحب بكم المتتبعات والمتتبعين فين ما كنتو، لهلا يخطيكم عليا، راكم عزاز وغاليين كما تنقول دائما. وفيديو اللي مفيد بزاف بزاف، وهاد الفطائر تينفعونا حتى مع ضيوف الغفلة، تيجيو غزالين وساهلين. وبالنسبة للاخوات اللي ما تينجحش معاهم البغرير، وهادو راه تيجيو رائعين بزاف بزاف، تيجيو خفافين، هانتوما كما كتشوفوا معايا شهوة منهم. تقدموهم لضيوفكم او العائلة ديالكم مع العسل ومع الزبدة، شي حاجة اللي ممتازة.